عارف ايه اكتر حاجة عجباني فيك؟ ايه غير الطيبة؟ صحيح، ايه غير الطيبة؟ رقتك وحبك لعملك. ايوه يا اختي، صح فعلا صفاتك موجودة. وبحس كمان ان انت كده اللي في قلبي على لساني. لا بحس ان انت في جيب الغيري. صح ازاي الفترة الصغيرة دي ولقطت الصفات اللي فيها الجوع ده؟ انا معرفهاش والله. لا بحس ان انت بتتكلمي بقى عن نكران الذات. عندي عالية قوي قوي قوي. نكران الذات عندي عالية قوي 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 قوي. نكران الذات ونكران الجميل. لا قصدي نكران الجميل دي صفة مش موجودة فيها اساسا. لا اقصد اقول ان انا بحس ان انت بتتكلمي على التفاني بقى، ده حاجة تانية. عندي التفاني من اجل الاخرين. عيضة مضحي فعلا. لا اقصد اقول تقصدي ان انا مرح فعلا. صح بحس ان انت بتتكلمي على الحنية كحنان يعني. ممكن تسيبني اقول لك انا بقى اللي عجبني فيك.